السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. لو بتشوفوني لأول مرة، أنا دعاء حسن، بعمل فيديوهات لوصفات من مطبخي. والنهاردة هنعمل مع بعض صوص الجبنة الشيدر. هنعمله ب3 مكونات بس، من غير ولا دقيق ولا زبدة، وهيكون طعمه بجد تحفة ولذيذ جدا، وهيعجبكم ان شاء الله. تعالوا بينا نشوف مع بعض. معايا هنا حلة صغيرة، هنزل فيها بكوباية واحدة من الحليب البارد، عليها معلقة كبيرة من النشا، وهقلبهم كده مع بعض كويس، وهسيبهم على جنب. وعندي هنا ربع كيلو من الجبنة الشيدر الحمراء، انا كنت جايباها قطعة واحدة زي ما انتم شايفين، فهقطعها بس مكعبات بالشكل ده، علشان بس لما احطها على النار تسيح معايا بسرعة. هرجع بقى للحليب اللي دوبت فيه النشا، وهاخده وارفعه على النار مع التقليب المستمر طبعا، علشان النشا ما يعملش معايا اي تكتلات. واول ما يبدأ بس يتقل، ههدي النار خالص وانزل عليه بالجبنة. وهفضل اقلب بالشكل ده. لغاية ما الجبنة تسيح تماما، ومش هحط ولا ملح ولا فلفل ولا اي حاجة، انا هكتفي بس بالملح اللي موجود في الجبنة. شايفين القوام عامل ازاي؟ طبعا هي كل ما بتقعد كل ما القوام ده بيتقل، ولونه كمان بيغمق شوية. ولو حسيتي ان هو تقل معاكي زيادة عن اللزوم، ممكن ترجعي تخففيه بمعلقتين 3 من الحليب. هنعمل بقى مع بعض طبق كده بصوص الجبنة، لذيذ جدا جدا وسريع قوي. عندي هنا بطاطس محمرة، حطيت عليها زي ما انتم شايفين كده معلقتين 3 من اللحمة المفرومة المتعصجة. طبعا احنا عصجنا اللحمة المفرومة قبل كده مع بعض كتير. وهنزل عليها بصوص الجبنة السايحة. شايفين المنظر؟ يا سلام، والطعم كمان حكاية. عليهم بقى شوية فلفل كده هالوبينو، على فكرة مش بيكون حار قوي ولا حاجة. وشوية طماطم كده مكعبات.
وكمان رشة بقدونس. الطبق ده بقى يا جماعة كبار وصغيرين بيحبوه جدا. ينفع بقى تعمليه للغدا، ينفع تعمليه للعشاء. هو وجبة سريعة وطعمها يجنن. وبالهنا والشفا. لو الفيديو عجبكم أتمنى تدعموني بلايك وشير وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. أشوفكم في وصفات تانية كتير من المطبخ. دعاء حسن.